انا مرض السكر، كتاكل حلويات بزاف وكتشرب غازات. انا كنكبر في دمك وكنبدا نتحكم فيك، وبشويه بشوية كنخليك تضعف بلا ما تحس. كنضغط على البنكرياس ديالك يخدم بزاف، كنخليه يفرز الانسولين بلا توقف حتى كيعيا ويبدا يضعف قدامي، وانا كنزيد نتحكم في جسمك. كنبدل الكوالين ديال الخلايا، الانسولين كيخبط وما كيدخلش، والسكر كيبقى محبوس في دمك، وانا كنزيد نكبر ونسيطر عليك. كنلعب في شبكية عينك، كنخرب العروق الصغار ونخلي الرؤية تغبش، وكتولي كتشوف الدنيا مشوشة قدامك. دمك يولي ثقيل ومسكر، والكلاوي كيتعذبوا باش ينقيوه، وكيبدا جسمك يضيع الماء وكتدخل للحمام بزاف. كنقطع الاعصاب ديالك بشوية وكتفقد الاحساس في اطرافك. الا تجرحتي ما كتحس بوالو، وكيولي الالتهاب يكبر بسهوله.